اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وفي أفضل حال. كل سنة وانتم طيبين. أنا جاية بقى النهاردة هعمل معاكم فراخ مشوية، وهعمل كمان معاكم القرص الفلاحي بطريقة خطيرة وحلوة جدا. طبعا احنا في رمضان، وكل سنة وانتم طيبين. عايزين ايه؟ نعمل أكل كده ايه يفتح النفس كده على الفطار. كملوا معايا الفيديو، لايك وشير وسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد مني. عايزة اقولك بقى، يلا نبدأ بسم الله كده نتبل الفراخ دي انا كنت بتبلها من قبلها بيوم. هتبل معايا ايه فرخة ما شاء الله حجمها حلو كده. معايا بصلتين كبار، ومعايا 4 فصوص توم. دول هنضربهم في الكبة. انا هعملها خفيفة كده، مش هنعمل عليها طماطم ولا حاجة، وبرضه بتوابل خفيفة كده. طبعا طريقتها حلوة جدا جدا، هتعجبك. انت شفت الفراخ في اول فيديو كانت عاملة ازاي؟ طبعا وكانت طيبة جدا، وكانت وهقولك على كل تفاصيل الفراخ دي تعمليها ازاي معايا هنا. بس انا قلتلك حاطط ايه، فلفل، حطيت زعتر وفلفل اسود، حطيت بابريكا. يعني مش هحط توابل كتير. حطيت شويه جنزبيل، يعني ربع معلقه كده جنزبيل، ومن كل حاجه نص معلقه. وحطيت زعتر، وحطيت هحط حبه هنا من ال7 بهارات. وهحط ملح ومعلقه عسل. يعني مش هحط يعني ايه توابل كتير، يعني حاجات ايه خفيفه كده. هنا حطيت هنا معلقه ملح كبيره، معلقه صغيره مليانه. الملح مش كتير، ظبطي ملحك. طبعا احنا بناكل الملح حسب الرغبة. معايا هنا شوية زيت، بحط حبة خل، يعني شوية خل صغيرين كده. ومعايا ليمونتين كبار هعصرهم عليهم. يبقى التوابل ايه؟ ملح وفلفل وجنزبيل وحبة من الكمون، وشوية من ال7 بهارات، وزعتر، و... وحطيت ليمون ومعلقة عسل كبيرة اهو. وحطيت ليمون وحطيت خل وزيت. بس مش هتبل الفراخ باكتر من كده. التتبيله والله العظيم كان طعم الفراخ حلو جدا جدا. طبعا وعجبت ولادي، يعني هم يعني مش اكلين في الفراخ. بس والله العظيم انا عندي بنتي مش بتاكل الفراخ، كلتها امبارح وقالت لي كانت حلوه جدا. الفيديو ده على فكره من قبلها بيوم، يعني مش معمول النهارده، كنت انا عاملاه من قبلها بيوم. انا سبت التتبيله دي، ضربتها في الكبه حلو جدا، نعمتها. اهو الليمون هحط معاكم، يعني حطيت عسل وليمون وخل وزيت على التوابل اللي انا قلت لكم عليها. زي ما انتم شايفين كده. انا كده بعصر الحاجه اللي هضربها بقى في الكبه. بس منظر الخلطه بقى جميله جدا. طبعا التوابل ديت والله كانت مخليه الفراخ طعمها ونكهتها حلوه جدا جدا. جربيها مش هتندمي. طبعا احنا بنحب نعمل الحاجه اللي ولادنا بياكلوها. اعملي الحاجه اللي تكفيكي. طبعا الفرخه دي عايزه اقول لك بقى على حاجه، الفرخه ديت فراخ يعني حجمها كبير. لا انتي اعملي فراخ، الفراخ دي عشان احنا بنربيها في البيت، هي بتبقى حجمها كده. معلش بتحصل. المعلقه طرطشت علينا كده. بصي بقى، بتتبلي كده، بتاخدي وتحطي تحت الجلد. انا كنت على فكره مقطعه لحم الفراخ من تحت الجلد بالسكينه، يعني مقطعه ايه شرايح كده رفيعه كده. بصي تحت الجلد كده، يعني لو تلاحظي حتى في الفيديو بس مش باينه قوي. كنت انا ايه ماسكه السكينه كده ومشرحه الفراخ من جوه كده عشان التتبيله دي. انا كنت عاملاها من قبلها بيوم. الفراخ باتت في التتبيله دي، كانت عطيها طعم حلو جدا جدا. طبعا انا كده انا خلصتها التتبيله بتاعتها كده، انا عملتها وظبطتها كده ومسكتيها بقى ايه. انا سبت المعلقه بس، يعني ايه مسكتها دعكتها حلو كده بالفراخ بالخلطه بتاعتها. هجيب هركن دي على جنب كده. انا وهرجع بقى ايه معايا بصل. مش عايزه حاجه كتير. انا زي ما قلت لكم مش هحط عليها طماطم ولا اي حاجه تاني. معايا بصل هخرطه ايه جوانح كده، يعني حتت رفيعه كده. خرطي بقى ايه، كان معايا 3 بصلات كبار. انا عايزه ايه يعني ايه حاجه تبقى تتبيله خفيفه كده، مش عايزه حاجه فيها كتير يعني. هي بصلايه بس كده او 3 بصلات كده بس، بتقطعيهم جوانح زي ما انتم شايفين كده. بس بتقطعيها يعني سميكه شويه، ما بتخليهاش رقيقه، يعني عشان تستحمل الايه الخلطه. قطعت جزر وفلفل. انا عايزه حاجه يعني ايه تتبيله خفيفه كده، مش عايزه حاجات ايه تكون ياما. انا كنت حاشه حبه من التتبيله بتاعه الفراخ. حطيتها على ايه، على التتبيله اللي هي اللي تحت اللي انا هفرشها تحت الفرشه اللي انا هفرشها تحت الفرخه. كنت حاشه حبه في الكبه كده. حطيتهم على الجزر، تبلتهم كده، ورجعت حطيت لهم شويه زيت صغيرين، وحطيت عليهم الفرخه. ومسكت الفرخه بقى ايه كده، انا خلصت كده زي ما انتم شايفين كده. قلبي التتبيله حلوه عليها. انا كنت عايزه يعني اخلي التتبيله توصل لكل حته في البصل والجزر.
رجعت بقى كده مسكت الفرخة كده، حطيتها في الصينية كده، صينية تكون واسعة عشان تعرفي تحمريها فيها وتظبطي فيها الدنيا كده. بتقطعي الفرخة نصين كده، زي ما قلت لك الفراخ دي حجمها كبير لان انا مربينها في البيت. انتي بقى بتجيبي فراخ. انا بعد ما حطيت التتبيله دي هشيلها تاني، افتكرت ان انا ايه هنشويها عايزه حاجه عص، يعني احط على وشها كده عصها كده. هحط معلقه صلصه. شلتها تاني خالص، ايه نضفتها كلها. جيبي الفرخه كيلو ونص، اتنين الا ربع، يعني اكبر حاجه معاكي 2 كيلو. طبعا الفراخ الكبيره دي انا طبعا بعرف اطيبها، لان الفراخ دي كبيره في الحجم بس مش كبيره في العمر. يعني مش بقالها كتير عندنا، يعني عمرها صغير. فانا بنطيبها كده. بعملها وبطيبها بتطيب معايا، بتبقى حلوة جدا. جبت هنا معلقة صلصة، معلقة واحدة بس، وشوية زيت، وحبة من الفلفل الاسود، ورشة ملح. وهبتدي بقى ان انا ايه ادهن الفراخ بتاعتي كده. اللي انا ما حطيتلاش حاجة، ما عملتهاش قبلها يعني قبل ما اعملها. انا عملتها دلوقتي ليه؟ لان انا كنت مغطية الفرخة يعني مغطياها بالورق السلوفان، عشان خاطر انا اسيبها إيه يعني لما اطلعها من الفرن احطها لما اطلعها من التلاجة عفوا احطها في الفرن. ف يعني انا كده دهنت كده الفرخة كده، دهنتها كلها كده بالفرشة كده. طبعا هي طريقتها سهلة وحلوة جدا، طبعا هتعجبك وجميلة جدا جدا، ومن اخفف الفراخ اللي انت ممكن تعمليها. طبعا الطريقة دي انا اول مرة اعملها معاكم على القناة. بصي بقى، بجيب ورقة زبدة. انا بجيب الزبدة كده بحطها الاول قبل ورق عشان طبعا الفراخ دي هتبات. يعني انا حطيتها في التلاجة من بالليل. انا كنت عاملاها حوالي الساعة 1:30 كده. آه بصي هلفها بقى كويس، يعني احط عليها ورقتين كبار كده. هظبطهم الاول احطهم عليها، وبعد كده امسكها بقى الفرخة بالصينية كده الفها كويس جدا. عشان انا عايزة الفرخة اللي يخلي الفرخة معاكي من الحجم الطرة تبقى كبير معاكي ويطيب، ان انتي تلفيها كويس جدا. طبعا بتلفيها، واول ما بتحسي خلاص ان الفراخ طابت، بتاخد معاكي درجة الطياب اللي انت عايزاها او النتيجة اللي انت بتبقي متوقعاها. خلاص بقى بتبتدي تشيلي ورق السلوفان ده، بس ورق السلوفان ده احنا هنعوزه تاني، هقولك عليه دلوقتي. يعني اما بشيله من على الفرخة بخليه عشان هنعمل بيه حاجة تاني. هقولك دلوقتي هعمل بيه ايه. بكلفت يعني ايه اللي الفرخة بتلف الصينية كويس قوي، يعني لفيها، ما تخليش فيها اي بخار يطلع، لان البخار ده اللي بيطيب لك الفرخه بتاعتك، وبيخلي لك الطره بتاعتك. اي طره عندك بتعمليها بتلفيها بالسلوفان بتطيب معاكي، بتبقى حلوه لما انت بتلفيها كويس بالسلوفان. هنيجي هنا بقى نقول معانا ايه. معانا 2 كيلو من الدقيق، ومعايا شويه ملح، شويه ملح حلوين كده يعني، حوالي معلقه صغيره بس مليانه يعني. معايا 2 كيلو دقيق اهو زي ما انتم شايفين. معايا هنا كنت معايا خميره بيره، الخميرة اللي هي البلدي. حطيت عليها معلقتين سكر، وكنت سايباهم من قبل ما احلل الدقيق، عشان كنت انا في الوقت ده كنت متأخرة. كنا حوالي الساعة 2 كده، ما كنتش عجنت، فانا كنت عايزة الخميرة تتفاعل. وانا كده خليت الخميرة، خلت العجين بتاعي يخمر في اقل من نص ساعة والله العظيم. مع ان الجو لسه برضك شوية. الطبق كده هجيب فيه احط فيه الزبادي اللي معايا زبادتين. يعني انا مكانش عندي لبن رايب. ما عندكيش لبن رايب بتعجني بيه، بتجيبي زبادي. ممكن تعملي كيلو، بتحطي زبادية على الكيلو، وشوية ملح ومعلقة سكر وباكت خميرة من اللي هو الفورية دي. الخميرة اللي عندك بتجيبيها، يعني متاحة عندك اعملي بيها أي خميرة متاحة عندك اعملي بيها. بس أنا صراحة بحب الخميرة البلدي دي، بتبقى حلوة جدا في الأكل وفي العجين. أنا بحبها. فأنا يعني أنا بجيب الباكو كده من الفرن بتاع العيش، وبحطه عندي بيبقى موجود، يعني أسحب منه. فانتي زي ما انت شايفه كده معايا 2 زبادتين يعني. حطيت عليهم شويه لبن سخنين كويس، لان العجين بتاعنا ده احنا لسه برضو الجو ساقع شويه. العجين بتاعنا ده القرص الناعمه دي بالذات، ام لبن وسمنه دي، لازم يبقى كل حاجه فيها دافيه عشان تبقى طالعه من الفرن حلوه، تديكي النتيجه كويسه. آه، اللبن ده سخن. عايزه الزبادي كنت عايزاها تسخن عشان كانت لسه جايه من التلاجة. فحطيت يعني من السوبر ماركت، كانت طالعه من السوبر ماركت من التلاجة. فحطيت عليها لبن سخن. اقلب بقى كده. انا حطيت يعني حطيت مع مع الزبدتين دولت يعني زبدتين. حطيت معاهم حوالي كيلو لبن، ورجعت حطيت شويه ميه صغيرين. فانتي بتحطي بقى للكيلو، حطي للكيلو كيلو ونص لبن، نص كوبايه ونص لبن من المج اللي هو الشاي العادي. وهتحطي له وهتحطي له زبدايه، وممكن يحتاج معاكي نص كوبايه ميه كمان. وهتحطي السمنه اللي هتحطيها لقدام هتحطي مج سمنه، بس مج كبير شويه، مج سمنه على زيت.
يعني انت حابة تعملي بزيت، بس الزيت على فكرة بتدي للقرص الناعمة ديت او البكاكين اللي هي الناعمة الفلاحي دي، بتديها طعم حلو جدا وطراوة. الزيت بيديها لمعة حلوة جدا جدا، وبيخليها طرية معاكي. طبعا انا بعجن كده ايه الدقيق زي ما انتم شايفين كده، باخد الدقيق كله اشربه لايه. انا كنت كده حطيت الفرخة في الفرن، يعني حوالي الساعة 2:30 3 الا ربع كده حطيت الفرخة في الفرن. بصي ده مج كبير، ده مج اللي هو بتاع المية كبير، مش مج شاي، ده مج مية. فحطيته على مرتين كده، ورجعت حطيت شوية زيت كمان، زيت مش سمنة. بص انا كده خلصت العجينة عاملة ازاي، حتة عجينة ملبن، ما شاء الله ما شاء الله، حلوة جدا جدا. بصي العجينة انا كده والله العظيم، انا ايدك تسلك من العجين وتنضف كده، يبقى انتي خلاص العجينة بتاعتك تمام التمام. انا كده كنت خلصت. طبعا انا هنا بقطع العجين، كنت انا قطعت بقالي حبة حلوين يعني، وهبططه معاكم وهتشوفي التبطيط. انا بقطعها، واللي بقطعها بتقطعي بقى التقطيعة اللي انتي عايزاها. بس زي ما انت شايفة كده انا بقطعها قدامكم كذا واحدة، حابة تصغري عن كده شوية ماشي، حابة تكبري شوية ماشي. بصي اللي متاح معاكي اعمليه، الحاجة اللي تريحك اعمليها. فانتي انا بديكي فكرة، وانت يعني اعملي اللي يريحك في بيتك او في مطبخك. اعملي 3 كوبايات 4 كوبايات، اعمليهم للسحور كده. العيش ده بيبقى حلو جدا في السحور، طبعا احنا واخدين على العيش ده طول عمرنا. انا كده كنت قطعت كل العيش اللي كان معايا، وايه اخر هما 2 كيلو، ما خدوش حاجه معايا لانهم اصلا مش بيبقوا ياما. بتقطعيه كده انا عندي الطبليه، انا كده حطيت الطبليه تحت وقعدت بقى اخبز، لان شغل الرخامه ما ينفعش مع العيش بتاعنا البلدي ده. بصي بتبططيها كده، بتخليها مسويه كده. القرصة معاكي دي بتاعك حلو جدا، فالقرصة معاكي او البكونة بتاعتك معاكي، احنا بنقول عليها البكاكين الفلاحي بتاعتنا، فبتطلع معاكي حلوة. نظامها حلو، بتبقى حلوة معاكي. انا طبعا الحاجة ديت انا عارفة انا بعمل ايه، انا بديكي كل تفاصيلها. اعملي كيلو، اعملي 3 كوبايات ونص، بس انا هقولك مقادير الكيلو ايه. هتحطي على الكيلو الدقيق هتحطي 1.5 كوباية لبن، وكوباية زيت على سمنة، مج اللي هو بتاع الشاي العادي ده، وكوباية زيت على سمنة، و... وزبداية. طبعا الزبادي ده بس كده انا كنت خبزت شويه حلوين اهو، زي ما انتوا شايفين كده. انا بعمل هما الحبه اللي قدامي دول بس، انا كنت مقطعاهم على الطبليه قدام مني كده عشان يبقوا سهلين عليا. بتخبزيها كده بيبقى معاكي نشابه يعني تخبزي بيها، وتخلي الواحده ايه كده يعني لها حجم معين. فحجمها ده بالنسبه لي انا كده كويس. انت حابه تصغري عن كده ممكن، لان هي بتبقى ما بتروحي تشتريها من بره بتبقى صغيره جدا، وبيبقى الكيلو غالي غالي جدا. هنا بقى انا بمسح الفرن، بمسكه اصلحه كويس جدا. طبعا ربنا يصلح حالنا جميعا. بمسك الفرن جدا، يعني امسكه حلو جدا، امسحه وانضفه، ما اخليش في اي حاجه. وانا بخبز على على العرصه كده. بس انتي حابه تخبزي على صينيه اخبزي، على فكره مش اي حد بيخبز على العرصه. العرصة بتاعة الفرن دي احنا بنخبز كده إيه الحاجة دي انا متوديكة عليها. في ناس مش بتعرف تعمل كده، فاعملي في صينية، الصينية اللي هي بتبقى حرفها صغير دي، اي صينية عندك ممكن اعملي فيها. بصي العيش بتاعي انا عايزة اوريكي اللي هو قبل ازاي، ده اول الفرن والله، ده اول الفرن، بس تعمل ازاي حلو جدا جدا. ايه بتظبطي فرنك وتحطي العجين بتاعك يبقى خامر كويس. انا هنا كنت حاطه الحبه اللي هحطهم بعد منها، بس العيش طالع معايا شكله ايه. طبعا العيش طالع نتيجته حلوه جدا جدا. برضو الجو لسه برد، بس ما شاء الله ما شاء الله بصحه وهنا، العيش بتاعي كان حلو جدا جدا. زي ما قلت لك كده. بس انا كده مش اي حد بيحط العيش على العرصه كده. ما تقوليش هنعمل زي ما نور ما عملت، احط على العرصه بتاعه الفرن، اي فرن. على فكره هعملها لكم في فرن البوتاجاز هتبقى حلوه جدا. بس انا طبعا مش بعمل في فرن البوتاجاز ليه، لان انا عندي الفرن ده. الفرن ده طبعا غنيني، لان هو بيسعفني وبينجزني. يعني انا كنت نازله الساعه 5:30، ما كنتش عملت حاجه قبل المغرب بنص ساعه كنت فوق، يعني ما خدت الساعه فيهم. ليه؟ لان الفرن ده بينجز جدا. انا قبل ما بقطع بخلص تقطيع. بصي شكل العيش، كل العيش بتاعي في الفرن قلبي ازاي ما شاء الله عليه. طبعا القرص بتاعتي الجميله دي والاكل بتاعنا النهارده يستاهل منكم لايك، يعني يستاهل منكم لايك، وشجعوني كده بلايك حلو كده. ويعني قولوا لي ايه رايكم في الاكل بتاعي وفي قرصي الحلوه دي. طبعا هقول لك الكيلو دي ما كملتكيش، كيلو دي بياخد ايه. كيلو دي بياخد 1.5 كوباية لبن وزبدايه، وكوبايه زيت على سمنه، وباكت خميره فوريه، ومعلقه سكر، وشويه ملح. ده بينحط على الكيلو.
واعملي بقى كيلو، اعملي عايزة بقى تكتري عن الكيلو، عايزة تعملي 2 كيلو زي ما انا عاملة هتحطي المقادير اللي انا حطاها، عايزة تعملي اكتر من ال2 كيلو هتحطي برضك ايه كل مقدار بتزودي عليه مقدار كيلو كمان. بصي الباكين بتاعتي حلوة جدا وقعرها من تحت حلو جدا جدا. بصي شكلها في الفرن عامل ازاي، طبعا بتتكلم عن نفسها. طبعا الواحدة اللي هي ما بتقبش دي طبعا دي مش وحشة، ده حلوة جدا، بس يعني بيبقى ايه في الحتة بتاعتها اللي هي في الفرن ما بيبقاش تحتها نار كفاية. لكن اللي بيبقى تحتها نار كفاية بتبقى طالعة زي ما انتوا شايفين كده محنية حلوة كده، بس بتحمر وبتبقى جميلة جدا برضك. انا قلت لك على كل تفاصيل القرص بتاعتي. ده العيش بتاعي بعد ما خلصته طبعا حلو جدا. انا بفرش حاجه كده يعني ايه الملايه اللي هي بتاعت العيش على الطبليه وبطلع عليها، بيبقى ده شكل العيش بتاعي حلو جدا جدا. طبعا انتي حابه تعملي اكتر اعملي اللي على قدك، بس عايزه اقولك مش هتاكلي اطعم من كده عيش. العيش ده بتاعنا ده حلو جدا. كل سنة وانتم طيبين. طبعا العيش ده طول رمضان احنا بنعمل فيه، يمكن اكتر وقت بنعمل فيه العيش ده عشان بنبقوا صايمين. بصي عايزة اوريكي العيش شكله ايه وقد ايه هو طري. انا بصي بوريكي كل العيش اللي انا عاملاه اهو، جميل جدا جدا. العيش ده كان لسه يعني طالع من الفرن سخن، بس انتي لازم تهويه. بصي شكل العيش من جوه، عايزة اقولك القرصة من جوه او البكومة بتاعتنا من جوه مفرغة كده وجميلة جدا جدا. بصي شكلها عامل ازاي، هشة كده وجميلة، وتحسي ان هي ايه خمرها حلو جدا. بصي كده عاملة ازاي، فعلا فعلا تستاهل منك لايك. قولي ايه رايك في القرص بتاعتي ديت وشجعيني كده. كل سنة وانتم طيبين. طبعا دي شكل الفراخ بعد ما طلعتها من الفرن، اديتها وش حلو جدا. جبت بقى ورقة السلوفان اللي كانت موجودة بقى، وجيت مولعة فحماية بمعلقة سمنة كده، وجيت عاملاه ده حطيت بقى عليها معلقة السمنة زي ما قلت لكم كده وكتمتها عشان تديني ريحة الفحم. دي شكل الفراخ بعد ما خلصتها حلوة جدا جدا. طبعا بتتكلم عن نفسها. الفراخ كانت حلوة جدا جدا واتمنى منك تجربيها والله العظيم ما هتندمي. طبعا طريقة الفراخ ديت خطيرة حاجة كده يعني وهم. عايزة اقولك ان من اطعم الفراخ ان انت ممكن تعمليها. شكل الفراخ بتاعتي عامل ازاي، طبعا لا شواية ولا فحم، وعملناها في الصينية. دي شكل الاكل بتاعنا، عملنا سفرة تجنن، بدنجان بقى مقلي وسلطة وبطاطس وشيبسي كده وزيتون ومخلل. وادي العيش بتاعنا اللي احنا عملناه الخطير الخطير حلو جدا. عملنا سلطة الطحينة خفيفة كده. طبعا انا مش عايزه اطول عليك الفيديو بتاعي طويل جدا عليكم، معلش سامحوني لو الفيديو طويل شويه. عايزاكم تقولوا لي رايكم في الاكل بتاعي النهارده. شجعوني كده بلايك وكومنت حلو. لو ما اشتركتوش يا ريت تشتركوا معايا في مطبخ المتواضع، اشتراكوا ده هيسعدني. اخواتي وحبايبي بحبكم في الله، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.